صافي مزيان دابا دونك راه يلاه راه عاود ديكونيكتيد دونك باش بلاتي وي كوتشا كتسمعني مزيان الو يلا السلام عليكم شيماء Oui, غفلت monsieur. كما غفلتك السلام عليكم لا لا لاباس الحمد بخير لله monsieur. الحمد لله الحمد واش لله. متبين معايا هاد لا بوزيسيون ريلاتيف اللي كي درت لها Oui تبان maître, معايا oui. كي درت شويه الصوت مقطع واش شي تقطع بصح تيتقطع الصوت عندي ماشي تيتقطع Non, الصوت لا نو maître تنسمعوك مزيان. تري بيان يلا نكملوا دونك نكمل معاك بقى معايا شيماء دونك انا فهمت واش درت لا ديفيرونس بين هاد الجوج هادو داكوغ درت لا ديفيرونس بين اف دو اكس و يكغيك وداك ليكسبرسيون اللي لقيت هي اللي بندير لها لو طابلو دو سين ملي كيكون عندي واحد لو كوسيون ولا كيكون عندي واحد البرودوي ملي كنبغي ندير طابلو دو سين ديال هاد لو كوسيون ولا البرودوي راه بحال بحال كندير خانه فيها هاد الفاكتور وهذا الفاكتور واحد فيهم هنا موان دو با لا بين باش ندير ليه خانه ديالته لان عرفت انا لو سين ديالو كيدير اذا غندير موان لانفيني حتى البلوس لانفيني هنا غادي ندير موان 1 داكوغ الوغ اكس بلس 1 غادي تنعدم هنايا غادي تنعدم هنا ونتابعوا معايا عفاكم الله يرضي عليك x plus 1 حدوديه دونك هذه بولينوم دو بروميير دوغري هنا غيكون لو سين دو ا هنا لو سين كونترير دابا اتونسيون دابا اف دو اكس موان y اولا هاد صراحه ما كاش عليه نكتب بلاتي باش تبان لكم مزيان غادي نحيد هاد راه بحال بحال لا ميم شوز دونك باش تبان مزيان هادي غادي نكتب هنا موان 2 على اكس بلس 1 راه هي لا ديفيرونس هادي ما غاديش تكون ديفيني في موان 1 علاش لان الا عوضنا موان 1 غتعطيني صفر في المقام اذا نيجاتيف على هنا في هاد ادغوات نيجاتيف موان 2 نيجاتيف على بوزيتيف بيعطينا نيجاتيف اذا بغيت تقلب لو سين هنا وهنا بيعطينا بوزيتيف داكور فوالا و لا بوزيسيون دو سي اف دونك تا سي اف ني با ديفيني تا هي غادي تا هنا غادي نهبطوا هاد الخانه دونك الوغ بوزيتيف لا ديفيرونس سي بوزيتيف هنا ça veut dire ان السي اف دونك غادي نقولوا السي اف اي او dessus غيكون فوق au dessus de delta d'accord وهنايا سي اف اي au dessous de delta وها حنا درنا لا بوزيسيون هذه هي لا بوزيسيون ريلاتيف داكوغ فوالا شوفوا الله يرضي عليكم كاينين مسيو واش لا ميم شوز ديال لا بوزيسيون ريلاتيف ديال دو كورب اكزاكتومون وي فدوى دير بنتي نسمع صوتك دير عفاك خذي لا بارول وي انا غادي نعطيك وي فدوى وي سلام مسيو. سؤال زوين وي فدوى سلام لاباس هذا الحمد لله سؤال كبير. زوين داكشي علاش بغيت نعطيك هذا لا بارول بخير الحمد لله بنتي شكرا ونتمنى حتى نتوما تكونوا ميرسي. بخير وي الحمد لله. الحمد لله دونك بس قلتي غير قلت لك لي واش بحال لا ميم شوز ديال لا بوزيسيون ريلاتيف ديال دو كور لا ميم شوز بحال كان لا كان برودوي كنحطو بحال لنا اكس فاكتور دو اكس موان 1 كنحطو اكس و اكس موان 1 باش نديرو اف دو اكس موان جي دو اكس و اكزاكتومون نديرو لا بلاتي انوريكم نعطيك انا كاع بالضبط هذه فوق فين غادي تحتاجوها العام الجاي ان شاء الله لان هذه راه كتحط لكم في الوطني وي الوغ بلاتي ابخي لا كونستركسيون دو لا كورب مثلا نفترضوا درتي لا كونستركسيون دو لا كورب كيقول لك كالكوليا واحد لا سيرفاس ولا واحد لير تنقولوا لير افيك او داكور لير هي مساحه نيت مساحه سي اون سيرفاس كي بلان هاد لير هادي
اللي كتكون كومبري بين لا كورب سي اف وبين واحد هاد لي دو droites فيرتيكال ولاكس دي مثلا لاكس دي زابسيس داكوغ ولا كيقدر يعطيك في واحد لوكا كاع صعيب يقدر يعطيك بحال هادي بلاتي نوريكم فوالا كتكون هنا فونكسيون هنايا كورب سي اف وكورب سي جي تيقول لك حسب ليا هاد لا سيرفاس هادي délimité par هاد les deux courbes entre مثلا 1 et 2 المهم هنا في لي كالكول غادي نانتيسيبي un petit peu les choses كيكون واحد ce qu'on appelle l'intégrale من 1 ل 2 ديال la valeur absolue ديال f de x moins g de x fois dx fois l'unité de l'air دابا هاد العدد هذا باش نحسبوه غادي خصك انك تحيد هاد لا فالور ابسولو باش تحيد هاد لا فالور ابسولو خصك تعرف واش هاد لا ديفيرونس بوزيتيف ولا نيجاتيف دونك هنا كنحتاجوا لا بوزيسيون ديال لي دو كورب داكور دابا في هاد الحاله هادي بلاتي نشوفوا بين 1 و 2 بيان سور سي اف هو اللي او دسو دو سي دو جي اذا هاد لا ديفيرونس هي نيجاتيف دونك الا بغينا نحيدوا لا فالور ابسولو عرفتي اش غادي دير غادي تقلب غادي نضربوا في الموان دونك غتولي موان اف دو اكس بلس جي دو اكس داكوغ دونك احنا استعملنا لا بوزيسيون ريلاتيف ديال دو كورب هادشي غتشوفوه السنه الجايه ان شاء الله دونك سي فالابل بور ملي كنهضروا على لا بوزيسيون ريلاتيف راه دغوات راه حتى هي ريبريزونطاسيون غرافيك لا دغوات راه حتى هي سي نقدروا نقولوا لها سي اف افيك اف دو اكس ديالها على الشكل بولينوم دو بروميير دوغري في الاعدادي كنتو كتسميوها فونكسيون افين فوالا فونكسيون افين ولا بولينوم دو بروميير دوغري داكوغ راه حتى هي ريبريزونطاسيون غرافيك دونك بلاصه ما نقولوا سي جي اس اف كنقولوا سي اف وهاد لا دغوات هادي وهاد لا دغوات اللي هي لا كورب وحده اخرى كنقارنوا بيناتهم داكوغ فوالا اذا نشوف كاينين دي كونفرساسيون جو ميكسكوز باش نعرف Monsieur, wesh, la même chose de la position. Oui. Monsieur, j'ai un problème. Ceci est un autre téléphone. Vous m'avez peut-être limité l'accès. Non, là. Non. Là. Non. Je t'ai pas bloqué. علاش من bloqué بزيم non بلاتي لا je t'ai pas bloqué ما غاديش اش ندير باش نبلوكي انا كنت خدام ديجا جو بونس ما شي حاجه وقعت انورمال j'ai rien touché بزيم بالعكس راه انت vous êtes tu es parmi les participants اللي ناشطين اللي بالعكس انا تنكون فرحان ملي كتكون كاين يلا ونكملوا دابا دونك احنا عرفنا لا بوزيسيون ريلاتيف بغينا دابا لي فارياسيون دونك troisièmement variation de f les variations de f يلا عندنا f de x je rappelle f de x est moins x carré plus 2x plus 1 على x plus 1 السؤال واش نخدم بهاد لا فورم ولا نخدم بديك لا فورم اللي لقيت قبيله ا فوتر افي شكون هي اللي احسن نعطي moins 2 sur x plus 1 Alors, vous avez le choix. لأنني برهنت على أنهم بجوجهم راه ce sont f de x. يلا غير سي لأن عاودت دخلت من جديد. Oui, je donne la parole à quelqu'un. بلاتي نشوف شكون اللي يرفع اليد ديالو. كوثر معجوجة. Oui, كوثر. كوثر, tu as un problème dans le son, je pense. نشوفوا في هاد واجاتي. ماشي بور موا غير الاولى نقدروا نخدموا بالاولى نقدروا نخدموا بالاولى. On a le choix. الاولى على شكل بولينوم يلا تفتحي ليا شنو غندير. دونك بعدا لا فونكسيون كي دايره شنو هو لو تيب ديالها شنو كنسميو هاد لا فونكسيون كنقول لها فونكسيون ملي كيكون عندنا بولينوم على بولينوم كنقولوا سي اون فونكسيون كي rationnel حسن donc on a f rationnel donc il est dérivable sur chaque intervalle de son domaine يلا on a quel que soit x appartient à r privé de moins 1 يلا شنو هي f prime de x est égal نسيتي شنو كنديروا u sur v شنو هي u sur v هي غتكون اف بريم فوا جي
moins f fois g prime, là, g au carré, Très bien. v au Voilà. carré. Très bien. Voilà. Oui, لطفي. تمزرة لطفي وي. بلاتي. بقي معايا في الضوء، بقي معايا في الضوء نشوفوا. وي لطفي. فاطمة الزهراء. سلام. يلا خدموا ماشي مشكل. خلي لا كيستيون جايه غادي نعطيك لا بارول، جو تو برومي صافي. يلا فدوى كملي معايا عافاك، كملي معايا سيل تو بلاي. دونك بيكون هنا اكس بلس 1 او كاري، Oui, والفوق اش بيكون؟ عطيني ديريكتومون، عطيني دونك لا ديريفي. moins x au carré plus بلس 2x 2x بلس 1 plus 1 prime. prime Fois fois x plus 1. très bien, fois x plus 1. On a moins. Oui, Moins. Moins x carré plus 2x plus 1 fois x plus 1 prime. كنديرو le tour prime. de rôle. Voilà, كنديرو tour de Oui, rôle. كنديرو مرة بريم مرة بريم. يلا مزيان مزيان تمرنوا oui, شوية. يلا بنتي. moins 2x, حسن جدا. Plus 2, plus 2. حسن. Facteur de x oui, plus 1 x plus 1, moins. moins x carré plus 2x plus 1. Pardon. انا مشيت معاك في هذه، ولكن في هذه ليطاب غادي نوقف. عرفتي علاش؟ باش نرجع معاك هاد لا فورم. انا تيبان لي هاد لا فورم احسن، والله اعلم. لان دابا شوفي عندنا بولينوم بلس ان نومبر سور اون فونكسيون، تيبان لي هذه احسن من هذه. المهم ما عليناش غنكملوا. موان دوزي موان اكس كا، لان حنا كنقلبوا على يعني لو شومان لو بلو كور كي تنقولوا صافي. Oui, يلا oui, اذا نشوفوا الثانيه، نخدموا بالثانيه احسن. اف بريم اش بتكون؟ دونك انا عندي اون سوم هي موان oui, اكس بلس 3 بريم prime, moins 2 sur x plus 1 prime. نقدر نخلي هذا الموان هذا وندير oui, بريم صافي، لان كنعرف بان او بلس في ولا او موان في الا درنا لها بريم راه كيتفرق داك البريم عليهم بجوج. oui. يبقى لي prime جوج. مزيان. يلا اذا هذه شحال تبقى لي هنايا الا درنا لها بريم؟ تما كتبقى moins 1. حسن جدا. موان 1 وهنا موان. شوفي شوفي il faut être astucieuse d'accord. جوج على x plus 1 هذه هي ممكن نكتبها هي جوج مضروبه في واحد على x plus 1. متفقه معايا؟ Oui, اذا هاد دو اللي مضروبه يعني بحال ملي غادي ندير بريم غندوز انا بريم هي لهذيك الثانيه، لان oui, هاد دو هادي غادي دونك الفا اف ملي كنديرو بريم كتولي هي الفا اف بريم. oui. اذا هنا بتبقى هاد دو فوا 1 sur x plus 1 Sur prime. x plus 1 au carré. تري Ah بيان oui. بلاتي بريم. ايوا خصنا الاخرى. الوغ كيفاش غادي نديرو 1 sur x؟ هذه شنو غادي نستعملو؟ غادي نستعملو 1 sur u لان عندي دابا x plus 1. Ah oui, oui. F, oui. شنو هي هذه بريم؟ Il y a moins x plus 1 تري بيان. sur x plus 1 au carré. Voilà, Wassila, oui, tu as une idée? Mais c'est la même réponse. La même réponse, très bien. إذا بلاتي هاد 1 sur u هي u prime على u au carré. Oui. Moins Moins u prime. moins u prime. هاكاك مزيان مزيان ضبطوا معايا شغلكم. تري بيان الله يرضي عليكم. moins 1 moins 2. ولكن إلا درنا u هي x plus 1 إلا درنا لها بريم راه بتعطينا واحد ياك في هذه الحالة هذه. دونك بتبقى لنا 1 moins 1 sur x plus 1 au carré. متفقين؟ Oui. وهاد الموانزا مع الموانزا بيولي بلوس. فوالا تري بيان. اذا ها هي لا فونكسيون دابا تقريبا راه كملناها. ياك فهمت ولا اش كي درنا؟ فهمت واش درنا؟ باش نخليوها هكا ياك ولا باقيين؟ لا لا نزيدو نبسطو احسن. نديرو بلاتي 1 سور نوحدو المقامات. اذا بتكون موان 1 بلس اكس او كاري بلس 2.
صافي نشروها مثلا ولا نخليوها كما بغيتو، انا ما عنديش مشكل. نخليوها هكذا. صافي بلاتي وي. نشروها كاع احسن باش يعطينا ان فري بولينوم دو دوغري 2. داكور دونك غادي تكون اذا موان 1 بلس اكس لو تو او كاري بلس 2 سور اكس بلس 1 او كاري. هذه هي اف بريم، هي دونك موان اكس كاري moins 2x ou moins 1 plus 1 plus 2 هي plus 1. فوالا مزيان صافي. هذه هي فينالمون. شتي قبيله في دواء هذاك البسط اللي كنا درناه، الا بسطناه وي. كنا غادي نوصلوا لهذا. صافي فوالا. انا ما عطيتكمش في الاول لا فورم ديال اف بريم دونك باش نلقاوه، ولكن راه في التمارين كاتب. يلا كيفاش نديروا وي. دابا يلا ميرسي فدوان. نشوفوا لي زوتر، نشوفوا كيلكان دوتر. ميرسي شكرا. نشوفوا بالنسبه دابا لو طابلو دو فارياسيون. الوغ شنو غادي نديروا في لو طابلو دو فارياسيون؟ مسيو جي ان بروبليم سوسي تا نوتر تيليفون. متر راه انت اللي قاطع لي الصوت. لا ما قاطعش. هاتي كوثر. دابا كوثر الو. وي مسيو. لا راه قبيله كان مقطوع من عندك بنتي، ما تنقطعش الصوت. لا مسيو جو سي با. يقدر. يلا باش نعوض لك كملي معايا دابا اف بريم. يلا اشنو غادي ندير في الو؟ هو مشى. شتي مشى من عندك. غادي نعاود ناكتيفي. راه كوثر انت اللي كتقطعي من عندك. وي مسيو. وي راه انت اللي كتقطعي من عندك ماشي انا. دونك اون كونتينيو. دابا لو سين دو اف بريم خصنا نشوفو ديبون دو كوا. دونك دائما اف بريم، لاحظوا معايا اف بريم الا كانت على سو فورم دو كوسيون كنحاول داك لو كوسيون اول حاجه نوحد المقامات باش ما يبقاش عندي زائد اكسيتيرا. التعبير الا فيه زائد ولا ناقص ديفلوب تيتسمى ديفلوبي منشور، لا يمكن ان نحدد الاشاره، خصنا نوحدوا المقام. وفي المقام دونك في هذا الكسر هذا كنحاولوا بنفسه البسط نعملوا البسط ونعملوا المقام نفاكتوريزيو. هنا ديجا هذا فاكتوريزي لتحت والفوق. الوغ الفوق ما نحتاجش. بوركوا فيغ؟ علاش بغيت نعمل انا الفوق؟ لان هذا بولينوم دو دوزيام دوغري كنعرف انا نلقى لو سين ديالو. Donc, je vais écarter des x plus 1. Donc, on a quel que soit x appartenant à R privé de moins 1, on sait que x plus 1 au carré est strictement positif. Donc, le signe, donc l'ishara de f' de f' de x, dépend, ou est celui de, dépend du signe de numérateur. Numérateur au moins x carré moins 2x plus 1. D'accord. Donc, on dire c'est un delta. Donc, delta est b au carré moins 4. Donc, on a b au carré moins 4 fois moins 1 fois 1, il y a plus 4. Donc, on a 4 plus 4, il y a 8. Donc, c'est strict positif. Et donc, il y a deux solutions. Les romans moins b, donc c'est 2, plus racine de 8, il y a 2 racines de 2, elle a moins 2. Donc, je vais moins 1, moins racine de 2. Et x2, il y a 2, moins 2 racine de 2 sur moins 2. Donc, on est à moins 1, plus racine de 2. Voilà. Il y a la positive ou des négative. Une solution positive et une solution négative. Donc, le domaine le tableau de variation raconte le tableau suivant. Oui, Qatar. Je vous Qatar, oui. Oui. Oui, Qatar. وي. كيتقطع عندي الصوت بوحدو. بوحدو ما عرفتش علاش. انا ما كنقطع والو. تيتقطع من عندك. تري بيان. دونك فهمت هاد لي زيتاب اللي درت؟ اف بريم هي حسبتها ودرت بغيت ندير دابا لو سين ديال هذه خصني ندير لي سوليسيون. دونك دابا نقدروا درنا دلتا. دابا نقدروا ندوزو نديروا لو طابلو دو فارياسيون. يلا دونك لو طابلو شنو غيكون فيه؟ غيكون في اكس moins x au carré moins 2x plus 1. très bien. X plus 1 le tout au carré. لا بلاش
با لا بين لان قلنا راه صافي هذا ديما ستريكت كتكون بوزيتيف بوزيتيف. صافي دونك با لا بين باش نزيدوها في لو طابلو دو سين ما كيأثرش لو سين ديالها اف اف بريم دونك غنديرو اف اف بريم. دو اكس اها وهنا عاد باش غنديرو اف. فوالا اف ولا اف دو اكس بحال لان حتى في الوطني راه كان نقاش بين الاساتذه واش نديرو انا اف ولا اف دو اكس دونك باسكو بحال لا ميم شوز. فوالا لي فرونسي كيديروا اكس وكيديروا هنا اف داكوغ تيديروا اف لان دونك ملي كنقولوا وي. كرواسونت اي ديكرواسونت نهضروا ولكن راه في الحقيقه راه هذه المساله ديال كرواسونت راه حتى هذه ليماج حتى هي نقدروا نهضروا المهم حنا تبعنا في الوطني راه كيديروا لي طابلو دو سين كيحطوا فيهم اف دو اكس دونك راه سي فالابل اوسي وي. ملي دايرينها تبارك الله في امتحان وطني قدو قداش راه سي بون راه وهذا الشيء نقاشات فقط جانبيه ما عندناش فيهم مشكل دونك هنا وي. موان 1 هي دونك بلاتي غنديرو موان 1 وهنا غنديرو دوك لي فالور اللي لقينا لي سوليسيون وي لقينا موان 1 موان راسين دو 2 تري بيان هنا موان 1 بلس راسين دو 2 ولقينا موان 1 بلس راسين دو 2. وي. حسن وهذا بوزيتيف دونك غيكون كبر منهم بجوج وي. داكوغ هاد موان 1 هادي بلاتي هاد موان 1 غادي تهبط هنا هكا لان هادي غتكون ديفيني ما عندناش مشكل بلاتي ولكن ابتداء من اف بريم غادي يكون هنايا جوج لي باغ لان ما غتكونش معروفه. تري بيان لان اف دو اكس اف الا ما كانتش معروفه راه اف بريم ما كايناش باغ ديفو راه ما كايناش لان ما اف ما معرفاش في ذاك لو بوان وهاد الجوج هادو غادي نهبطوهم هاك اكزاكتومون هنايا دونك هادي يسانيول تاعهم دونك كي داير لو سين كيهبطوا دو غير ا تحت. وي كي داير لو سين دو ا ايسي نيجاتيف دونك à وي. l'extérieur بيكون نيجاتيف و à نيجاتيف. l'intérieur بوزيتيف بوزيتيف. بوزيتيف وي. وهنا لو ميم سين بحال ولكن مسيو ما نعم غاديش نزيد بالنسبه لبلوس اها فين تاع منين عندنا اكس بلس 1 ديما بوزيتيف. بلاتي هانتي دابا اف بريم هي هاد لو بولينوم على اكس بلس 1 او كاري وي. راه هذا فيه او كاري دونك هذا راه ديما بوزيتيف ديما بوزيتيف. صافي. دونك فوالا دونك كون كان ما عندناش هاد الكاري خصنا نزيدوه خصنا خصنا نديرو نزيد في الطابلو. خصنا نديرو في الطابلو ولكن بما ان فيه او كاري دونك صافي دونك ما كيهمناش تولي كيهمنا هذا داكوغ. اللي الفوق تري بيان وي. ولكن راه بلاتي واخا هو لو سين ديالو بوزيتيف راه خلق لينا مشكل عرفتي فاش في موان زان هو اللي خلانا هنايا نديروها مع. وي. نقسموا هاد موان زان هو اللي خلانا لان فيه مشكل دونك بتكون لا فونكسيون ديكروسونت اي بي كرواسون. كروسونت اي بي عاوتاني تري بيان كرواسون ديكرواسون. ديكروسونت حسن لي ليميت شنو لقينا في لي ليميت في موان انفيني جو بونس لقينا بلوس دو بلوس لانفيني دو. بلاتي انا غادي نعطيك دونك هذه هي موان اكس بلس 3 موان 2 على اكس بلس 1 دونك الا درنا ليميت في موان انفيني هذا هو اللي غيغلب فيهم كاملين هذا يمشي لزيرو هذا سي ان نومبر دونك بيكون بلوس لانفيني وليميت بلس لانفيني. بلوس لانفيني هي موان لانفيني وي. داكوغ في موان زان لقينا هنا بلوس لانفيني ولقينا هنايا موان لانفيني ولا في اييه راه هادشي اللي لقينا قبيله في الليميت الاولاني اللي حسبنا ادغوات اي اغوش كنا حسبناهم في الاولين. وي. داكوغ دابا بقات لي حاجه واحده اللي هي دونك لي زيماج داكوغ لي زيماج ديال موان 1 موان راسين دو 2 موان 1 بلس راسين دو 2. وي دونك هنا غادي نحطهم انا هنايا هكا غادي ندير لهم اف لان دونك ما عندناش الوقت باش نديروا لهم دونك انا المهم لي زيماج ونحاولوا اننا نديروا دي فالور ابروكسيماتيف داكوغ هذاك الشيء باش قلت لكم حاول يكون عندكم لا كالكولاتريس حداكم ولا سينو راه من بعد انا غادي ندير لا ريبريزونطاسيون غرافيك داكوغ باش نشوفوا شنو غادي تعطينا دوك لي زيماج وي. ميرسي شكرا ميرسي بوكو لاتي يلا نشوف بغيت نشوف هي داك جو جيبرا اين انت يا جو جيبرا بغيتو يعتقنا فوالا ها هو جو جيبرا يبان نشوف هذوك لي فالور اش بيعطينا في دوك لي فالور اللي لقينا
صافي هادشي اللي بقى. دايرين راه كاين واحد لو سونتر دو سيميتري، le point d'intersection des deux asymptotes, etc. de la courbe. زوين هاد التمرين هذا، c'est un très bon exercice. الأسئلة اللي جايين لحد الآن اللي درنا راه اوردينير، ولكن les questions اللي جايين ce sont de bonnes questions, d'accord. D'accord. يلا بقاو معايا. دونك غادي ندير هنا جوجيبرا، ما بغيتش نتريشي، نحاول انني نجر. لا ما يمكنش نجر هذا، مثلا نحيد الكراف انا كاع. سي بون نشوفوا كاع. دونك f de x est égal la fonction il y a moins, c'est quoi, c'est moins x carré moins x au carré plus 2x plus 1, le tout sur x plus 1. مزيان. عرفتي درت دابا؟ جي كاشي داك لا بارتي دي راه رسم لي الكراف، ولكن انا ما بغيتش نرسم الكراف. اذا غادي نديرو دونك هنايا لي زيكستريموم ولا دونك لا فالور، نديرو اكستريموم. نشوف هاد لا فونكسيون هادي اكستريموم ديال فونكسيون. نو اكستريموم ديال فونكسيون اكس انيسيال اكس فينال ماشي مشكل. لا فونكسيون هي غادي نديرو اف دو اكس. اف دو اكس la valeur initiale مثلا غنديرو moins 1000 وهنايا غادي نديرو 1000. non défini c'est pas grave. donc غنحسبوا حنا كاع ليماج moins 1. شحال لقينا قبيله الكوثر؟ moins 1 plus racine de 2 ياك؟ الو pour les autres. Oui. Oui, monsieur. ياك صافي. Oui. فوالا الله يرضي عليك قيدي لي هاد لا فالور هادي هي الصوره ديال moins 1.17 17, oui. D'accord. ديال الصوره ديال ناقص 1 زائد جذر 2 D'accord. صافي. Rita. Oui. والأخرى moins 1 moins ياك؟ Moins 1 moins racine de 2. très bien. donc هي 6.83. 3,83. D'accord. شكرا جزيلا. merci beaucoup كوثر. C'est pas grave. يلا on continue avec une autre chose. donc هنا بالنسبه les autres exercices. اذا نرجع لهاد لي فالور هنايا. قولي لي عافاك شحال لقينا هنا كوثر؟ 6.83 83. وهنايا 1,17. 1.17. صافي شكرا جزيلا. ها هو دابا لو طابلو ولا كامل عندي مكمول هو هذاك. صافي هادشي اللي درت انا راه ممكن نحسبو بلا كالكولاتريس، هو غادي يطلب ليا عرفتي شحال ديال الحساب الا بغينا نعوض بزاف. شكرا جزيلا. تري بيان. يلا دابا السؤال الموالي رابعا قال لك soit I le point d'intersection soit I le point d'intersection ديال لي deux asymptotes اللي عند لا كورب. دونك حنا دابا راه لقينا deux asymptotes، يعني l'asymptote اللي هو كاين asymptote vertical x égale à 1 و l'asymptote moins 1 pardon و l'asymptote الاخر oblique اللي هو moins x plus combien plus 3. oui moins x plus 3. oui moins x plus 3 exactement. يلا كيفاش غنديروا لو بوين دانترسيكسيون ديال هاد لي دو دروات؟ شنو هو لو بوين دانترسيكسيون ديالهم؟ دونك حنا نقدروا نديروا اون شيماتيزاسيون ديال هاد البروبليم. دونك لاكس لا دروات ها هي باردون نفترضوا هنايا كاين او هنايا موان 1 دونك هادي هي لا دروات فيرتيكال وديك لا دروات الاخرى غادي تكون ايغريك ايكال موان اكس بلس 3. هنا لو ام لا بونت ولا المعامل الموجه نيجاتيف، اذا لا دروات غادي تكون هكا دايره. دونك هاد لو بوين دانترسيكسيون الوغ كيفاش غادي نلقاو شنو هما لي سماو لينا هما يسماو اي، كيفاش غادي نلقاو لي كوردوني ديالو؟ يلا
Quelqu'un عنده شي idée quelqu'un كيفاش نديرو شنو هما بعدا واحد القضيه واش نقدروا نعرفوا ماشي هنا باردون سي ايسي هذا هو لو بوين اللي كنقلبوا عليه سي با ايسي واش نقدروا نعرفوا وحده من الاحداثيات ديالو راه ايفيدونت شكون هي اكس ولا ايغريك ديالو هذا لو بوين دانترسيكسيون وي كوثر زيرو. لا ماشي هاد راه انا بدلت اتونسيون راه هنا راه دونك لا دروات هي اكس ايكال موان 1 ماشي زيرو هي شحال موان 1. موان 1 تري بيان شكون هو الموان 1 سي اكس وي. تري بيان ولا بغينا ايغريك في نظرك كيس كون فا فير نعوضو فين نعوضو في هاد لا دروات هادي وي نعوض اكس. تري بيان دونك شحال بتعطينا الا عوضنا بموان 1 بتعطينا 1 بلس 3 بلس 3 اللي هي 4. تري بيان دونك لو بوين دانترسيكسيون هو موان 1 4 4 وي. هو فين كيتقاطع هاد لا دروات هادي x plus x égale à moins 1 مع y égale moins x plus 3 مزيان très bien شكرا كوثر ميرسي بوكو دابا ماشي السؤال هو هذا اللي مهم بزاف دابا حنا بحال قلتي لقينا لو بوين اي هو اللي غادي يكون دابا بغينا نبينو يلا مونطري كو اي est un centre de symétrie هذا سؤال ديال فدوى جدي هذا est un centre de symétrie pour la courbe de CF. يلا باش نفكروا مزيان هذا لو سونتر دو سيميتري بينا نبينوا بان شكون هو لو بوين اي اللي هو لي كوردوني ديالو موان 1 اي 4 يلا فدوى شوف واش باقي عاقله شويه ولا نسيتي نشوفوا دعاء حمامي واش دعاء اسكو tu es prête si tu es prête السلام عليكم دعاء الو هيدات الصوت يلا نشوفوا كيلكان دوطخ ولا دعاء oui دعاء ça va السلام عليكم alors tu peux répondre à cette question s'il te plaît كاين معك الاخت ديالك الو يلا فدوى tu vas répondre à cette question فدوى السلام عليكم الو ماتر يلا لو سونتر دو سيميتري شوفي انا غادي ندير لك ندير تذكير صافي نشوفوا جولد بوي بقى معايا قبيله فاسمعوا وي شكون جولد بوي شكون جولدي بوي طارق ولا لاباس لاباس الحمد لله بخير يلا اش نديروا بالنسبه لهذا لو سونتر دو سيميتري tu peux me rappeler شنو كنديروا كنديروا اف لي اكس تساوي سونتر دو سيميتري باش نبينوا ان اوميغا ا بي est un centre كنهويو راه سونتر دو سيميتري كيفاش كنديروا كنحسبوا اش كنديروا اف لي اكس لا ماشي اف لي اكس تساوي اف لو 2 اكس موان ا لا ماشي اف 2 اكس موان ا لي اكس موان 2 ا لا العكس وسيله بقى معايا وي وسيله نديرو اف دو 2 موان اكس وعقلوا لها فكم اذا دائما شوف لو سونتر دو سيميتري ولا لاكس دو سيميتري كنديروا اف دو 2 موان اكس هي اللي كنحسبوا صافي très bien دابا حنا بالنسبه لينا بينا نبينوا بان لو سونتر دو سيميتري هو اي موان 1 4 اذا ا هو موان 1 و بي هو 4 اولا خصنا نشوفوا هذا لو دومين واش سيميتريك بارابور لهاد لا فالور دو ا واش الدومين سيميتريك بارابور ا موان 1 شنو هو الدومين الدومين هو موان لانفيني موان 1 union moins 1 plus واش نقدروا الى حطينا صبعنا على موان 1 غنلقاو قد داكشي اللي ادغوات قد داكشي اللي اغوش في موان 1 وي موان انفيني موان 1 موان 1 بلس لانفيني الا حطينا صبعنا هنايا
داكشي اللي هاد الانترفال هذا راه قدو كاين هنايا دونك il est symétrique. صافي نشوفوا. شكرا وسيله ميرسي. شكون اللي رفع الصباح دابا؟ شكون اللي بغى يشارك؟ دعاء. وي دعاء. يلا اكتيف لو سون عندك. وي دعاء السلام عليكم. وي يا بنتي يلا. Oui, maître. وي فازي تسمع. كاسمك. غادي نحسبوا اف لي 2 اكس 2 ا موان اكس نحسبها تساوي 2 بي موان اف لي اكس. حسن جدا تري تري بيان. فوالا خصنا نبينوها هكا داكور. باردون دو بي موان اف دو اكس. ولكن هذه القاعده اذا حنا خصنا دابا نكتبوها بدلالات ا و بي اللي عندنا. دونك شنو غادي نديرو؟ يعني il faut montrer que quoi que f2 موان 2 اكس موان اكس غادي لا. تكون لا موان ماشي موان 2 اكس موان 2 موان 2 موان اكس موان 2 موان اكس ياك 2 موان اكس. اي يا حيت هي موان زان دونك غتكون هنا موان 2 موان اكس نوضع في الايكواسيون. اي وخصها تساوي لينا 8 موان اف دو اكس. داكوغ. كاين واحد بعض الكتوبه كيديروا واحد القضيه. وي عرفتي اش كيديروا؟ بلاص ما يكتبوا لك هذه راه بحال سي ايكيفالونت. كيقول لك الا شدينا اف دو دو ا موان اكس وزدنا عليها اف دو اكس هذه كتكون سامبل. عرفتي علاش؟ لان الا جمعنا هذه تيكون بحال دابا عوض ما نحسبوا حنا هذه بوحدها ونحسبوا هذه بوحدها راه بزاف، راه الخدمه مضوبله، راه جوج المرات كنديروا الحساب. دونك يسوفي باش نجمعوا هذه مع هذه ونلقاو هي اش هي دو بي. يعني نشدوا اف دو دو موان دو موان اكس ونزيدوا عليها اف دو اكس بلس اف. ونلقاوها هي شحال؟ هي 8. ياك فهمت واش درت؟ هاد بحال درت هاد موان اف دو اكس رديتها للطرف الاول. دونك يعني يمكن لي نبدا من واحد الطرفين نحسب طرف واحد ونوصل لهاد لا كونستونت هادي. صافي تري بيان. بقاو معايا نيت يلا. دونك بلاتي غادي نكتب اف موان 2 موان اكس بلس اف دو اكس خصها تكون هي 8. جو رابيل انا غنخدم دائما بديك لا فورم سامبليفي. انا عجبتني هاد لا فورم لان بلو سامبل. داكوغ. ونحاولوا نشوفوا واش بتعطينا. يلا نبداو. يلا وحده فيكم تخدم معايا. اليزي. Alors f de moins 2 moins x plus f de x est égal. On va remplacer par moins 2 هنايا في هذا وفي هذا. يلا. Et à moins 2 moins x plus 3 moins 2 sur Très bien. moins 2 x plus 1. Très bien. Donc هنا عندنا واحد لو موان. moins 2 sur moins 1 moins x. Très très bien. Voilà. Merci. سي بون. لاحظوا معايا هنا دو علاش رديتها 2 بلس اكس لان تضربات في موان. دابا هذه اللي كنعوض هذه كنعوضها هنايا وكنعوضها هنا، ولكن هنا مع الموان تقلب لو سين. هنايا لتحت ما تقلبش. دونك هذه بلس اف دو اكس نسيتها جي اوبليي. وي دونك موان اكس بلس 3 موان 2 سور اكس بلس 1 est égal 2 plus x plus 3 moins 2 لتحت شحال غتكون لتحت؟ جو بونس موان اكس موان 1. هنا هاد لو موان الا عملت به غيمشي مع هاد لو موان اللي عندي الفوق. اي تري بيان. وهنا غتبقى موان اكس موان بلس 3 plus 2 x. تري بيان موان 2 sur x plus 1. ما بقات ليش بلاصه ودرت انا لتحت. جو بونس هادي بتمشي مع هادي. اييه بتمشي اكس مع موان اكس وبتبقى لينا هي 2 زائد 3 هاتي 2 زائد 3 زائد 3 صافي سي بون. هي شحال؟ 6 بلس 2 هي 8 هي 8 ياك هي هذيك. لان هاد موان 2 راه مشات. هاد موان 2 سور اكس بلس 1 راه مشات. دونك بقى لنا هي 8. دونك لا سوم ديال هاد الجوج عطاتنا 8. دونك راه هادي راه ايكيفالونت لهذيك اللي كنت وريتكم في الدرس. بحال راه هي ديك اف هي ديك موان اف دو اكس جبتها للطرف الاول. لو سونتر هو لو سونتر غادي يكون سونتر دو سيميتري.